السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ما غنشوفوش ستوري تايم ديال اوبسيرفاسيون ني تيستايل، دونك غادي نهضروا على واحد السوجي توصلت بزاف لي ميساج ديالكم. سوجي اللي كيخص البنات. لا ماشي الماكياج. دونك السوجي اليوم هو بنت بغات تعزل الموتور، بغات تشري موتور ويلا غادي تبدا بين موتور خاصها تشري. دونك كاينين بزاف د الماطر في المارشي، مي اللي خاص تعرفوا شنو العوامل وشنو خاصني نشوف قبل ما نشري، ولا باش علاش خاصني نتبعها ولا باش نشري هذا الموتور هذا. غادي نمشيو فواحد الدراسه دارت في 2018 على لا موين ديال الطول ديال البنات ولا موين ديال الطول ديال الدراري. دونك لا موين طول ديال الدراري اللي دارت لقاو ان لا موين سي 1m75 et 85 kg. بالنسبه للموين طول ديال البنات دونك لقاو 75 kg و 1m64، دونك متر 64. دونك الا خدينا بنت افيك اون بتيت كاباري وبغات تسوق موتور، الا خدات موتور عالي عليها، دونك il va un petit peu paniquer, il va galérer، و surtout que انها يلاه باديه ما غاديش يعاونها الموتور. هادشي علاش لو بوت ديال هذا الفيديو هو نقربكم ونساعدكم، وسورتو كو الطو ديال الناس اللي ولاو البنات بلوتو ماشي الناس، من البنات اللي ولاو كيدوزو البيرمي طلع في لي زاني 70 كانت اقل من 1.5%، ابخي تزادت ب 15%، من بعد ولات 30% ديال لي فام ولاو كيدوزو لي بيرمي، voire même plus que 30%، ce qui est bien. دونك كيما قلت لكم اول حاجه خص البنت تشوف قبل ما ولا علاش خاصها تبازا باش تعزل الموتور. ما غاديش نهضر على العوامل والسونتر دو غرافيتي يكون با باش ما تجيبش الكاو، ما نتوما تشوفوا الكاو. السلام عليكم، فين اخو تاني نصوبها مزيان. دونك اول حاجه خص البنت تشوف لوتور دو سيل. دونك لوتور دو سيل سي لوتور دو سيل ديباس 800 ملم، دونك خاص الطول ديال لا بيرسون يكون 170 حتى الفوق. دونك دوكو خصنا نقلبو على سيل تكون في 805 او موا. داكوغ. دونك ثاني حاجه لو بوا. البوا est très important، دونك تا هو نشوفوه. دونك البوا ولا مانيابيليتي هادو هما الحوايج اللي خصني نتبازا عليهم في الموتور. لا بويسونس تكون شويه، لا موتور ما تكونش بويسونت، تكون خفيفه شويه. دونك هادشي علاش اوجوردي غادي نوريكم الموتور في كاع لي سيلندر. غنبداو بمونو سيلندر، بي سيلندر اي 4 سيلندر. دونك بالنسبه للشوا ديال الموتور سا ديبون اوسي دو البيجي. الا عندك الفلوس والديك عندهم فلوس قادر تشري موتور جديد، بوكوا با نهضروا على المونو سيلندر. تبدا بون بي ام دبليو جي 310 ار، سينو اون كawasaki زد 400، كي تي ام 390 ديوك، عندك لا سي بي 300 ار هوندا، وعندك اوسي دوكاتي سكرامبل 400 6 تفرجوا هادو من لا ميزون موديل 2021. دونك مزيانين تبدا بهم. ديجا لا اوتور دو سيل ديالهم هابطه والبوا ديالهم خفيف، و سي دي مونو، دونك ils sont pas puissants. سينو ما عندكش فلوس بغيتي تبدا بالمونو، المونو ما فيهاش بزاف الشوا. كاين ام تي 03 اللي فيها الماكينه ديال الاكس تي اكس، حتى هي مزيان تبدا بها كومون، داكوغ. ولكن جوست بوغ انفو باش ما يجيش واحد يقول لي لا وانت مزياناش ولا هادي ما مزياناش وهادي كتخسر لا بياس. انا ما كنهضرش على لا مارك والمشاكل اللي فيها، انا كنهضر على لو شوا ديال الموتور.
الموتور بعدا كاين قبل ما تعزل اي موتور خصو يكون الايطا ديالو مزيانه. الا كان جديد هذيك راه لا نقاش في الايطا، ما كانش جديد دونك الايطا ديالو تكون مزيانه. دونك لا غادي ندوزو البي سيلندر. بي سيلندر كاين لو بروميي شوا سي لا سي بي 500 اف هوندا. سي بي 500 اف هوندا خرجت بليزيور تيب في سي بي 500 اف. كاينه سي بي ار 500، كاينه سي بي 500 اكس كنهضر عليهم مول موتور. دونك جو vous invite à voir le test ride ديالو. هضر على سي بي 500 اف هوندا. دونك لوتور دو سيل ديالها 790 ملم، donc بين 790 et 785 فيها 190 kg. donc c'est une mini Hornet où la vitesse ديالها max c'est 180 km/h. donc ça c'est le premier choix. donc مزيان تقدر تبدا بها انت ما تلقاش مشكل واخا تكون متيتي كاباري باسكو لا اوتور دو سيل ديالها هابطه. دونك اي سي اون موطور لي مانيابل. فرنسا بويسكو ماشي بحال المغرب، فرنسا عندهم هذاك السيستم ديال لي بيرمي ا2 دونك هما كيبزاو عليك سيستيماتيكمون باش تبدا بهذا لو جونغ ديال لي موطو بحال هادي بحال ار 6 ان. ابخي نهضروا على ار 6 ان حتى هي. Deuxième choix, et c'est ma préférée, la Ducati 696. Pour plus d'infos sur la Ducati 696, donc je vous invite à voir test ride راديرو انا في لاشين عندي. سي une moto اللي انا دوزت منها جوج. اللي تري مانيابل، تعلم فيها مزيان، تحكم فيها. دايوغ سي بارمي لي موتو انا اللي بديت بهم. كانت في 2012 بديت دوزتها في 2012 وكانت موديل 2010 دونك rien à dire. maniable consommation هابطه. اوتور دو سيل ديالها 770 ملم. بوا ديالها خفيف بزاف 161 كيلوغرام. ما كتكونسوميش بزاف ولا فيتاس ديالها ماكس سي 220 على حساب لا بريباراسيون صافي. دونك 220 هادشي اللي عاقل انا ما جريتش بها كومام. من لا دوكاتي غادي ندوزو للكawasaki ER6N. بور لا كawasaki ER6N ما نكذبش عليكم سي الموطو اللي تقدر تبدا بها. انا ما كتعجبنيش بزاف كوم موطو مي كوميم دوزتها وبديت بها. سي الموطو اللي غير تعلم فيها ماشي ديال تكسبها. اوتور دو سيل ديالها 805 ملم، 204 kg. donc واخا تشوفوا 805 ملم. l'avantage ديال ER6N c'est que la selle ديالها الكرسي ديالها هابط، ما جاش عرض مي جاي هابط. donc du coup tu gagnes واحد les centimètres. donc ce qui permet aux débutants surtout البنات اللي كنهضر على بنات avec une petite gabarit ديال متر 60 متر و 64 متر و 58 يتحكموا ويحطوا شويه رجليهم. دونك موطو خفيفه واخا تشوفوا 204 دونك خفيفه ما فيهاش بزاف الكاريناج، كونفورتابل روبوست وفيتاس ماكس ديالها 200 km/h. دونك هنا غادي ندوزو الياماها. دونك سي لا MT-07 بالنسبه للناس اللي بغاو يطلعوا شويه في لاكام وياخذوا جديد. اوتور دو سيل 805 ملم، 179 كيلوغرام. سي الموطو اللي كيشريوها بزاف في فرنسا وكيبداو فيها لي ديبيتون اون بيرمي A2. خفيفه فيها كما قلت لكم بين 179 و 179 اكزاكتومون كيلوغرام. الكادر ديالها سي ان كادر ديامون اون تيوب داسيي دونك خفيف ولا فيتاس ماكسيموم ديالها سي 190 km/h. من هنا ندوزو للكات سيلندر. الكات سيلندر حطيت لكم دو شوا. بروميي شوا سي لا Hornet 600 c'est ma préférée. Surtout le modèle 2012 le fork, il est inspiré de la CB1000R, CB1000 4000.
Donc c'est l'Hornet 600 فيها موتور فيف hauteur du selle 800 mm وفيها 173 kg. Après غادي نهضروا على les autres moyens à utiliser باش نقدروا موتور اللي عاليه نستعملوها. Donc on va voir ça après. كاينه aussi la XG6 Yamaha, donc il est facile, accessible, idéal pour débuter aussi. Hauteur du selle ديالها 785 mm, فيها 205 donc 205 kg. Version ABS فيها 210 kg. Donc les deux motos. Après il y a plusieurs choix في la 4 cylindres. Donc انا هادو المعطر اللي حطيت لكم aujourd'hui، حطيت لكم انتم البنات تقدروا تبداو بهم. ابخي بداي بهذا الموتور، مي باغ لا سويت بغيت تشري جا هايابوزا قادر تسوقها الله يسخر لك، اسمي الارار بوكوا با. كاينه واحد القضيه اللي زوينه عاوتاني، كاينين لي كوستوم. لي كوستوم لافونتاج ديالهم سي لوتور دو سيل ديالهم ما كديباسيش 720، دونك سو كي بيرمي نتحكموا فيهم. واخا البوا ديالها كيكون شويه ما طالعش بزاف 229 230 كيلعب في هذا البوا. باغ اكزومبل غنعطيكم ليكزومبل ديال الشادو 750، سي الموتو اللي تقدر تبدا بها بنت الا كيعجبها داكشي ديال كلاسيك وداكشي. كاينه الشادو، كاينه لا ارلي حتى هي زوينه، كاينه لا اكس جي ستريت 750. دونك سي الموتو تري تري اكسيسيبل، والبوا الهوتور دو سيل ديالها هابطه. دونك بنت افيك اون كاباري ديال 155 تقدر تحط رجليها فاسيلمون، ما كاينش مشكل. وموتور ما سون با بويسون، الموتور كلاسيك معروفين بهذه القضيه. دونك هادو هما لي شوا اللي عطيتكم. ابخي يا بليزيور موان باش البنت تعاون راسها تسوق، باش تعاون راسها ماشي باش تسوق موتور، مي تعاون راسها باش هذيك الموتور تكون مانيابل وتكون كونفورطابل بوغ ايل. باسكو البنت الا ما كانتش حاطه رجليها مزيان، ولا كانوا رجليها بجوج مواصلين، بارفوا كتحط رجل في الغوبوس بيي وكتحط الاخرى في الارض و اريف ا ميتريزي. مي الا كتحط رجلك في غوبوس بيي والرجل الاخرى ما كتوصل غير بزز الارض، راه سي ان فري بروبليم. وسورتو الا كنتي في شي بلاصه فيها الحفاري وهذاك الرجل جات في حفره، ما نعاودش لكم درتي تشقليبه. شنو البنت تقدر دير باش تعاون راسها وتتحكم في موتور؟ الحمد لله البنات عندكم واحد القضيه ديال الطالون، سي ان افونتاج بوغ فو. الطالون ما غاتمشيش تلبسي ليا الطالون ديال لي سواغي وداكشي، نو يلفو. كاينين سبرديلات ولا كاينين صبابط كيتباعوا ديال الموتور كيكون فيهم طالون كتقولوا ليه كومبونسي يعني كيجي كامل عامر. دونك الطالون كومبونسي كاينين صبابط ديال البنات فيهم هاد الطالون كومبونسي، كيعطيك لا بوسيبيتي باش تربحي واحد 3 سنتيمتر à peu près. Donc ça va te permettre un petit peu de gagner en efficacité ou gagner في الطول ديالك باش تقدري تسوقي الموتور وتميتريزي وتعلمي فاسيلمون في الموتور ديالك. اوتر شوز تقدري تشابطي الموتور، كاين من بلاصه ديال l'amortisseur ديال اللور تقدر ديال الموتور. ça te permet aussi de gagner واحد لي 3 سنتيمتر. كاينه قضيه اخرى سي الكوسان اللي كتجلس عليه كتقدر تبدلو وكتنقص منه. هاد القضيه ça te permet باش تربح دي سنتيمتر aussi، mais ça te permet de perdre في الكونفور. الكوسان ما كيبقاش عنده الكونفور، حيت كتولي منه البلاستيكه ديريكت شويه، حيت هذيك باش كنسمو هذيك البونجا كنقصوها. دونك دوكو كتولي شويه منك كتنقص شويه من الكونفور. هادشي علاش ما تقدرش دير سياج كونفور، حيت كيطلع شويه الكوسان وكينقص لك من. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو. تهلاو في راسكم، ما نطولش عليكم، رايت سيف، تبارك الله عليكم، السلام عليكم.